دلوقتي العظمه دي اسمها هيومرس، مكانها هنا في الارم، ده المكان البوزيشن بتاعها. اوكي، ودي بتصنف كلونج بون. لونج بون ليها ابر اند، ليها لور اند، وبينهم شافت. يلا نتكلم على الثلاث اجزاء دول. الابر اند عندنا ده السطح ده اسمه هيد، والهيد حجمها less than half of a sphere. يعني لو جبت كوره وقسمتها مش نصين بقى، حته صغيره، هتبقى الهيد. يعني محتاجه اكتر من نص كوره عشان تكمل كوره كامله. طيب الهيد دي متجهه ازاي؟ تقول لي اكيد متجهه ميديال عشان رايحه الاسكابلا ودي ورا ظهري، والهيومرس اصلا لاترال الاسكابلا، فالهيد دايركتد ميديالي. وباكورد ولا فورورد؟ تقول لي الاسكابلا فين؟ على الباك، يبقى باكورد. وابورد، ثلاث كلمات، ميديالي وباكورد وابورد. بعد الهيد على طول في عندي ايه؟ المارجن بتاع الهيد ده في عندي حاجه اسمها اناتوميكال نيك اللي ايديا فيها دلوقتي، لكن بتوع الجراحه قالوا دي النيك. سمينا دي اناتوميكال نيك وسمينا دي ايه؟ سيرجيكال نيك. بين الاناتوميكال نيك والسيرجيكال نيك عندنا عظمه بارزه من قدام. العظمه دي اسمها ليسر تيوبروستي، دي بتقول لك كده anterior aspect او الاتجاه الامامي. والعظمه الكبيره دي اسمها جريتر تيوبروستي، ودي لاترال عكس الهيد. يعني الهيد ميديال، الجريتر تيوبروستي ايه؟ لاترال. بينهم جروف سموه انتر تيوبركلر جروف، علشان الليسر تيوبروستي والجريتر تيوبروستي ممكن نسميهم ليسر تيوبركل وجريتر تيوبركل، فالجروف ده سميناه انتر تيوبركلر جروف. الجروف بدايته بين التو تيوبركلز، لكن بيكمل تحت كمان زيادة عنهم. يعني التيوبركلز خلاص خلصوا والجروف مكمل، وبدل التيوبركلز بقى فيه تو ليبس، شفتين، ميديال ولاترال، وفي بينهم ايه؟ فلور. الاسم التاني للجروف ده سميناه بايسيبيتال جروف، وهنعرف ليه، عشان فيها تندون اسمه لونج هيد اوف بايسبس بيبقى نايم فيه. يبقى كده خلصنا الابر اند اوف ذا هيومرس. نيجي للشافت. الشافت من اول هنا لغايه هنا. الابر هاف اوف ذا شافت مربع. مربع يعني ايه؟ شكل دائري، ليه انتيرور سيرفس وليه لاترال ميديال وبوستيريور. اوكي، الوحيد اللي ما كملش معاه تحت لان بقى بداله بوردر هو ده، بدل انتيرور سيرفيس بقى انتيرور بوردر. لكن الميديال واللاترال لاترال والباك بوستيرور عادي زي بقيه الشافت. دي اول معلومه. تاني معلومه عن الشافت، هنشوف هنا على اللاترال سايد في نص اللاترال سيرفيس اوف ذا شافت هلاقي هنا في في شيب تيوبروستي. الفي شيب تيوبروستي ده اسمه دلتويد تيوبروستي، وده عشان الانسرشن اوف دلتويد. عقباله الناحيه الثانيه في نص الميديال بوردر هنا في انسرشن بتاع عضله صغيره خالص. على الناحيه الثانيه من الدلتويد تيوبروستي في نص الميديال بوردر بلاقي انسرشن بتاع عضله صغيره اسمها كوراكو براكياليس في المكان ده، نص الميديال بوردر اوف ذا شافت. من ورا على الباك اوف ذا شافت هنلاقي ان هو في جروف. الجروف ده متجه بالشكل ده كده اهو، سبايرال جروف. السبايرال جروف ده ليه فلور في الوسط وليه ابر ليب ولور ليب، والابر ليب از مور لاترال عن اللور ليب لانه مايل كده، فالابر ليب هيبقى اكتر ناحيه اللاترال واللور هيبقى اكتر ناحيه الميديال، اسمه سبايرال جروف. بعد كده نقول اللور اند اوف ذا هيومرس. بنقول ان اللور اند اوف هيومرس كله على بعضه اسمه هيومرال كوندايل. المارجن اللي فوق الهيومرال كوندايل، او ممكن نقول الاول الايبي كوندايلز اللي طالعين مني. لو انا عندي اللور اند اوف هيومرس كله ده اسمه هيومرال كوندايل، في عندي عظمتين بارزين. العظمه دي كبيره تبقى ميديال ايبي كوندايل، والعظمه دي صغيره يبقى لاترال ايبي كوندايل. مش محتاج ابص على الهيد فوق عشان اعرف ميديال من لاترال، يعني الهيد اهي ميديال يبقى كل الجهه دي هتبقى ميديال، لكن انا كفايه عليا اشوف ان دون كبير عن ده اسمه ميديال ايبيكوندايل وده اسمه لاترال ايبيكوندايل. طيب دلوقتي عايزين نتكلم ايه اللي فوق كل كوندايل من دول، كل ايبيكوندايل من دول فوقيه ايه وايه اللي بينهم. هنلاقي ان هو فوق اللاترال ايبيكوندايل شارب مارجن اسمه لاترال سوبرا كوندايلر ريدج، والناحيه الثانيه شارب مارجن
ميديال سوبرا كوندايلر ريدج، ده اللي فوقيه. طب ايه اللي بين التو ايبيكوندايلز؟ هنلاقي فيه سموث سيرفيس وحفر. سموث سيرفيس وانا باصص من قدام بلاقي قطعتين، شايفين الخط ده بيفصل بين حاجه اسمها تروكليا ودي ميديال، اهو الميديال ايبيكوندايل، يبقى حاجه تانية تقول ان ده ميديال. تروكليا از ميديال لانها هتركب مع عظمه القلنه، وعظمه القلنه ميديال. ودي سمول هيد يعني كابيتيولم، اسمها كابيتيولم، دي هتبقى مع الراديوس. فوق كل واحده من دول في حفره to increase range of movement. الحفره اللي فوق التروكليا بيدخل فيها حاجه اسمها كورونويد بروسيس اوف ulna، فنسميها كورونويد فوس. والحفره اللي فوق الكابيتيولم بيبات فيها الهيد اوف راديوس، فنسميها راديال فوسا. لما اعمل فليكشن العظمتين دول بيدخلوا هنا، فنزود الفليكشن لدرجه بسيطه بس مهمه. يبقى دي اسمها ايه؟ كابيتيولم فوقيها راديال فوس، تروكليا فوقيها كورونويد فوس. لو قلبنا اللور اند دلوقتي هنلاقي ان واحده من الاثنين دول مش هتظهر معايا. يا ترى التروكليا ولا الكابيتيولم؟ لما هنبص على الباك كده هنلاقي ان اللي معايا بس التروكليا، مفيش كابيتيولم ظهر معايا. اوكي. وفوق التروكليا من الباك في حفره هي الاغوط في الثلاثه، ودي بيبات فيها اوليكرينون بروسيس، فيسموها اوليكرينون فوس. اوكي. نيجي بعد كده هون ونتكلم بقى، يا ترى الهيومرس دي اقدر احدد هي يمين ولا شمال؟ يقول لي لازم تقول لي ابر من لور، ميديال من لاترال، انتيرو من بوستيرو. طيب هحطها كده هي رايت فعلا. ليه؟ عرفت ازاي ابر من لور؟ الهيد فوق والايبيكوندايل والتروكليا والكابيتولم تحت، يبقى كده ابر من لور. طب قدام من ورا تقول لي الليسر تيوبروستي دي قدام، وفي اللور اند تقول لي تروكليا وكابيتولم باينين. لما نقلب كده مش هلاقي لسه تيوبروستي هنا ولا تروكليا لوحدها، يبقى ده الباك. فاضل ايه؟ فاضل الميديال من اللاترال. طبعا من فوق اللي بيشاور لي على الميديال سايد هي الهيد ميديال، وتحت الميديال ايبيكوندايل الكبيره، والتروكليا ميديال الكابيتولم. اي واحده من الثلاثه دول كفايه اعرف ميديال من اللاترال. يبقى كده خلصنا العظمه اللي اسمها ايه؟ هيومرس. نشوفكم في فيديو تاني عن عظمه تانيه ان شاء الله.